الشاوي من خنشله، جينا نحتفلوا بهذا الانتصار لخاوتنا السنغاليين، خوا خوا. كيفاش المباراة اليوم؟ مباراة كرة قدم هائلة، l'équipe تاع السنغال لعبت تستاهل اللقب، يعني على كل حال مقابلة كانت في القمة رغم التحيزات تاع التحكيم ومنا من، بصح كرة القدم كي تحب تنتصر تنتصر العدالة. الحمد لله العدالة الإلهية انتصرت، اللي يستاهل اللقب داه. شفت انه كاين كواليس و في البطولة هذه بزاف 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 أكثر الشاويت، معليش الا الهول كل يبقى تايا. لو الكولاسه كان قادر الجزائر تلحق نهائي. نروحوا نهائي، كل سب العاني باش ما نطيحوش مع المغرب، مخدومه، لازم ما نطيحوش معاهم، على بالهم باللي نبهدلوهم اكثر من السنغال، mais كل سوبه باش يفيتيونا طيحونا مع نيجيريا. نيجيريا صح لعبت، mais كنا رايحين نروحوا بعيد معاهم. ما ظنيتش كيما داوش السنه، ما ظنيتش، اسمح لي في هذه، ما يقدروش. داوها في 76، ما كانتش داو la coupe تاع النحاس وماهيش la coupe، ما كانتش مقابله بطوله تاع كاس كيما هكذا، كانت بطوله كلاسات الاولى داتها. حنايا ان شاء الله نتمناو l'équipe تاعنا la coupe du monde، نعتوا لهم البالو واش هي، نعتوا المراركه واش هي البالو، وين ما كانش الكولاسه ما كاين والو. هذه نيربيتي تازكواغد.